صباح الخير عليكم البنات والولاد، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع شي صحيحه؟ تسرحتوا شي شويه؟ كي دايرين مع شي صهد؟ تصبحوا تربحوا باذن الله. كنتمنى تكونوا الف على cinq وفي صحة جيده، والله يجعل ربي تسهل عليكم كاملين وكاملات وتحفظكم ليا كاملين وكاملات، وتحفظ ليا الملك ديالي الحبيب، تشافيه لينا وتطول لنا في عمره، وتحفظ لنا المغرب ديالنا العزيز، وتحفظ ليا المغربيات والمغاربة فين ما كانوا. المهم البنات، البارح اختي كان عندنا شوية ديال الغربي في الليل الصراحه، زعما وياه وسميتو انا تغطيت الصراحة زعما. المهم البنات، انا اختي راه عندي شوية غريزيه مع ال climat، شوية ضاريني. على كل حال حنا ملي البنات كيديروا لنا غريزينا الحقيه في الصهد، كنشريو هاد بحال الكراميل. ها هو، شوفوا البنات، بحال الكراميل شفتوها، ولكن نديروها من سكينجبير والعسل. عرفتي كديروا حتى في كرازي زعما كتنقي الكرازيك من سميتو. البنات راه زوينة هاد الحلوه. شفتوا واش عندكم في المغرب ولا ما عندكمش؟ ها انتم البنات، شفتوها؟ ها شفتوها، دايرة سميتها ها بحال الكراميل، ولكن كيديروها من السكينجبير والعسل. كتدير وحده في فمك كتحرقك في كرازيك، ولكن زعما كتسرح لك، لان مع ال climat وداكشي. انا اختي كنديروا ال climat بزاف في الدار، كيضروني كرازيه والله. المهم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ايوا انا باقا دايرها في ميكتها، باقا في الميكه ديالها هي البنات. المهم ايوا نهضر شوية اختي على الماسك. يا اختي يا اختي يا اختي، الناس اختي بدات لينا بالماسك ديال الفرماج، ما خلات لنا حتى شي فرماجه في المغرب. دارت لنا ولات عندنا ازمة تاعت الفرماج، عاد تشري في الفرماج وطلص لك الكماره عندها. هذه بدات لنا ديك الحنة ولا ما عرفت شنو هو هذاك حبق. نقول لك مالك ثانية لولا صباح علينا على الصباح. انتوما ما شفتوش البارح في ال live؟ انا عاودوا لي والله ما تفرجت فينا، مشيت نعست. قالت لك اخوتي كيجبدوا لي هاد الدراري ديال ختها او كتبدا تبكي. تي رديتي البال حتى لولادك، بقى ولاد اختك يا اختي، حيت عارفاهم هما البيض ديال الذهبي. كيجيو قالوا لها جيبي الدري الصغير، قالت لهم ان شاء الله تنولي نتخلص ويولي عندي. زعما عطيوني ونمشي نجيب الدري. الدراري غيعطيوهم لك هكاك؟ شكون اللي عطاهم لك بعدا؟ شكون عطاك دوك الدراري يا اختي؟ تاتي ما كتحشميش. قالت لهم صافي خسرت عائلتي وخسرت صافي، مبقاوش كيهضروا معايا. يا اختي نفس المسلسل ديال ختها، سبحان الله. حتى هادي حتى غيجي واحد الوقت انا طايحة من شجره، ما عندي حد، عندي عتومه. هادي قالتها البارح، عندي عتومه، نتوما اللي تعطينا الاطمئنان. يا اختي الفلسفة كتعرفوا ليها يا اختي، والتمثيل وين اللي كتصرعيه يا اختي. هادشي ديك المخنفره ديال اختي. ها يا اختي ما كتحشمش. انا قلت لك ردي معايا البال، عندي عليك كلشي. ها سمعتيني؟ انا قلت لك ردي معايا البال، شتي اللي كيدور حداكم داك المكناس عارفه عليك كلشي. راه تا كذوبك اللي كتكذبيه تماك، على ملي مشيتي كريتي ما كذبتيش واحد الكذبه. ها ايوا سبحان الله. انا ما عندي شي فهمي. يلا خليني ساكته، خليني ساكته. راك تضحكي على المغربيات كاملين، وانا راك ما تضحكيش عليا، لان انا عارفه كذوبك فك سكرتح عا كتكذبي. اللي البارح باكا كتبكي فين ما جبدوا لك ولاد اختك. هذاك ما تبكيونيش البنات، حيت عارفه هذوك هما اللي كيجيبوا السعيه زوينه، هذاك كيجيبوا داكشي مقمح. خلات اختك. ها كتحشميش؟ ما كتحشميش، ما كترمشيش. كل مرة تنوضي تبكي. واش اختي كيقولوا سمعوا عندك شي صوت تماك في الدار؟ تي بصح واش سمعوا عندك شي صوت؟ ما كنظنش مولات الدار اللي كرات لك هي اللي داويه معاك، كاين صوت راجل تم. اشنو الراي ديالك؟ ما قلتهاش انا، راه كيقولوها كاملين معاك. انا كنقول لك راه معاك بوركابي، شي بوركابي راه معاك. انا كنظن على كل حال دابا ملي بان وجهك غير تجي الاخبار. سمعتي؟ راه قلتها لك وكنعاودها لك، ما تكذبيش على المغاربة والله. والله يسهل عليك باش تبقاي تكذبي علينا كما اختك. اوهو اوهو اوهو، سمعتيني؟ انا كنقولها لك. ليه قلتي مشيت شفت ولاد اختي وما شفتش سميتو، ما شفتش الدري الكبير؟ ها علاش ما قلتيهاش لينا من قبل حتى لدابا؟ قلتي شفت ولاد اختي وعيطت امهم ودوزت ليها الدري الصغير وكيقولوا ليه قول ماما، كيقولوا ليه، ما قلتيش كتقول ليه ريتاج، لا كيقولوا ليه قول ماما في التليفون، وقال ماما وصافي. من حيدنا ليه التليفون ما بغاش يحيدو. شدات ريتاج بقات تعنق فك وتبوسك، كتعرفك. قالت لك عنقتني كرمت عليا. ناري اختي شحال فيكم تاع التمثيل وتاع الحراميات وتاع الكذوب وتاع النصب والاحتيال على البنادم. كنتي كتعرفك ريتاج تعنقك وما تبغيش تطلق منك. وانت تيبادي مجهده عبس تاع الكذوب. شكون اللي كان داوي معاك في الدار؟ راه واش المراة اللي كرات لك ولا بركاري كان عندك؟ ها جينا هادوي، راه قلت لك كنتي كتكذب وانا كنفرش فيك، سمعتيني؟ ايوا سبحان الله. اللي كتقول لي قالت لي الوالدة حيدي داك الفيديو اللي بان فيه وجهك ونشري لك دار. ملي امك عندها باش تشري الديور، علاش ما شراتهاش لختك؟ ها وجمعتها هي وولادها، ياك اختك كانت ساكنة في كراج وتشري لك تاتي درك النيت. زعما تباع باغيين كلكم باغيين ديور، كطلبوها يا اختي كبيرة بزاف، ما كطلبوا واحد يعاونكم على الكرا، ما كطلبوا يعاونكم الواحد ما تدكوا في داك الجوف عندكم، ما نتوما باغيين على اللي بانت دار، ما بغيتوش اوطيل ها ولا بغيتو شي فيلا. علاه نتوما اختي دابا معطوبين باش الناس تنوض تشري لكم الديور؟ مالكم اختي؟ راه لاباس عليكم، راه خوك في ميريكان اختي، وراه باك اختي لاباس عليه، باك راه عندو حانوت ديال المواد الغذائية وحانوت اخر، ايوا الدار فوق لتحت. مالكم اختي مالكم؟ يلا انا بغيت واحد السؤال دابا نسولك، شكون اللي كان كيدوي معاك في الدار؟ واش بوركابي شاداه وضاربه الطم ولا مولات الدار اللي كارياك؟ يلا هذا بقى جاوبيني، انا كنسالك وانتي بغيتك تجاوبيني. يلا ايوا سبحان الله، باش تعرفيني انا راه عارفه عليك كلشي ومخلياك، قلت خليها تنشوفك منين غتخرجي، نهار تخرجي تاتي وتبداي تفرعني علينا بحال هذيك مول الخنافره ديال اختك، ها نحط لك داكشي كلشي ونبقى نعطيك انا على الضلوع كيما مرضتنا اختك ومرضونا هذاك القاطع اللي ما عندوش المخ اللي طايح على راسو كيدخل كيعايرنا حنايا، نمرضو كاملين ولا نصحاحو كاملين، فهمتيني؟ انا شاربه دوايه، ايوا غنمرضو كاملين ولا نصحاحو كاملين، حنا ما عندناش المشكل. يلا واش نقول لك اسليف عني اختي بازلك وتاتي التحرميات البارح في ال live، اوي كيعاودوا لك اصحاباتي قالت التحرميات كل مرة نوض كتبكيوني هوي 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 عليك هوي هوي هوي. تاتي بخبيزتك. ايوا مالك اختي؟ وتي بعدا اللي باغا تنولي نتخلصوا وتوقفوا معايا ونولي شوية وحده باش نمشي نجيب ولاد اختي. ولاد اختك شكون عطاهم لك؟ خلي ولاد اختك تما كان عندهم باواتهم، داك الدري كان عنده باه هذوك يمشي يهزها بالقانون، داك الدري تا هو عنده باه وعنده جدو، دوك تا هو يمشي يهزو بالقانون. ماك ما قلتيش لينا ما شتيش رايان حتى البارح، باش تعرفي راسك راك تاتي راك ذكية، كتقولي اللي بغيتي وما كتقوليش اللي بغيتي. باص لكم يا اختي، راه كتقهروا الصراحة، كتقهروا يا اختي، باز لك يا اختي، باز لك. تي راه قلتها كنقولها وكنعاودها، شتي تي غيخرج منك الوعاوع، مازال هذاك مول الخرافة راه ديك راه كانت باغا القرعة والكاس وتقرقب ولوطيلات، كانت باغا واحد العيشة فوق المستوى ديالها. راه من طبيعة الحال واحد الانسان عمره ما شاف لوطيلات، عمره ما عاش في الفلوس وكيجهل. شما انتي غيخرجوا منك الوعاوع. بحال البارح داوي عاوتاني على بو الركابي. علاش صبرتي لي 20 عام؟ يلا ما كيعطيكش النفقه، وسيري دعي. علاش ما داعياش؟ سيري دعي. انت بروحك قلتي انا ما داعياش. علاش اختي ما داعياش؟ سيري دعي. واش نتوما عاد تهزوا تقلشوا تجيبوا لينا الدراري وبغيتوا المغاربة ينوضوا يعطوكم النفقة على ولادكم؟ وسيري دعي، راه كاين القضاء. حنا ماشي قضاء، سمعتيني؟ هيا راك طالعه طالعه صاروخيه تاتي، وداك الدرقوش عندك غيجيبها لك، ردي البال. ايوا بحال البارح داويه جابده ولاد اختك، وانتي واش ما كتفهميش؟ راه مدام سميرة البقالي قالت لكم هاد الدراري ما بقاوش تجبدوهم. ايوا راه البارح بغيت غنجيب الدري الصغير ان شاء الله ايكملوا المدرسة ونجيبهم. شكون اللي عطاهم لك؟ علاش كتكذبي على الناس؟ ما غيعطيوهمش لك، سمعتيني؟ عندهم بواتهم. ها انا خالتهم بحال امهم. لا، ماشي خالتهم بحال امهم، لا لا، الام كتبقى الام، وملي ما كتكونش الام كيبلاصيها الاب، سمعتيني؟ انت اللي كتقولي انا رضعت ريتاج، فين انت رضعتي ريتاج؟ ونهار عاودتي رضعتي ريتاج، عاودتي مصيبة اخرى جات عندنا، خلات الدريه ومشات. هذيك الدريه كتبكي فيها الجوع ومشات غبرات 3 ايام. ايوا شتي هاد الام المثالية اللي دابا كتبكي على ولادها؟ الدريه محتاجاها باش ترضع، خلات لك الدريه وزادت. ها يا اختي، سبحان الله، كتفرشوا في بعضياتكم، انت كتفرشي فيها وهي، سبحان الله والله العظيم. ايوا اختي، اش غنقول لكم؟ ايوا اختي، سمحوا لي على كرازي، راه مضريني شويه. والمهم والناس هي كانت كتقول لنا ملي كيدخلوا عندها، ملي كتكون دايرة ال live وكيعايروا فينا، المغربيات دايرات، المغربيات فاعلات، المغرب داير، المغرب فيه، المغرب، كيعايروا في سيدنا وكيقولوا لها هذاك bloquer ولا محي دوك التعاليق اللي كيعاير في المغربيات والمغاربه. شنو هي كانت كتقول لهم؟ انا ما قارياش، انا اميه. وتشي والناس قلتي كانت شدوها البوليس داوها للخيريه، مشات امي عندها لقاتها دايرة الطابليه وكتقري في الدراري الصغار، كانت بغات تكون معلمه. شتي التحراميات اللي فيكم؟ ناري يا اختي، وما يقد عليكم الله سبحانه وتعالى اللي خلقكم. لا لا، هي اللي كتقولي امي قالت لي ها سخط ها الرضا، ما تبقايش تباني وحيدي من اليوتيوب. ايوا هاتي تبعتي السخط وشديتي اليوتيوب باش تعرفوا راكم كنس تابعين على الفلوس. ايه شتي، انت قلتيها بروحك، قالت لك قلتي قالت لي امي ها الرضا ها السخط، قالت لها امي صافي انا غادي نتبع اليوتيوب. هات تسخطتي مع امك على شحال غيتخلصي؟ مليون الشهر. يلا اليوتيوب راه كان ابوك صالحا. شوفي على البارح كيعاودوا صحاباتي، قالت لك كاينين الناس كتشكر فيها وكتقول لها حنا معاك، وكاينين الناس قالت لك حطوه لك خضر وزرق بالمعيور. ما شتي؟ ايوا ولا ما كنتيش مريضه في عقلك وغادي تمرضي ان شاء الله مع دوك اللي كيدخلوا كيعايروا. مازال دوك اللي كيقولوا تعاليق زوينين ماشي مشكل، سمعتيني؟ ايوا المهم سؤالي، شكون اللي كان معك في الدار وسمعناه؟ واش بو الركابي ولا المراة اللي كاريالك؟ هاد السؤال بغيتك تجاوبيني عليه، سمعتيني؟ يلا سير، الله يسهل عليك. خليتها انا عاتي تكذبي وحنا نفرشوفك. انا بعدا او ما تبقايش ديري لنا داك التمثيل على ولاد اختك. شي ولاد اختك راه غتجيبيهم في الحالة لا عطاوهم لك، راه ما يعطوهمش لك، عندهم بواتهم، غير باش تسعي بيهم صافي. انت ما عندك فراش، باغا تجيبي ثلاثة الدراري عندك، اش بغيتي تكرفسي عليهم؟ انت ما هزيتيش حتى ولادك، بقى لك ولاد الناس. يلا سيري. المهم البنات، تصبحوا تربحوا. اليوم الاثنين، نوض انا اختي ندير داك ال moteur la piscine باش نديرو شويه، نقيو شويه. ايوا اختي وصافي، ضاريني البنات كرازيه والله، ماشي كي غير عندي تقال والله، كان ماشي زعما منفوخين عليا ولا شي حاجه، ولكن عندي بحال مجروحين. تدرى ما كنحشمش، واش القهوة سخونة حارة وممكن كنتبعها بالماء بارد. هانتوما البنات، هو الكاس ديالي باقي حدايا بحال كملت قهيتي. ها شوف دابا انا اختي معز عليا الماء يا البنات، دابا نشرب ربعه الكيسان من هادو على الصباح والله العظيم. المهم البنات، الله يجعل ربي تسهل عليكم، كنحماق عليكم، واحد البوسه للجميع، مع السلامه.